اهلا الغزالات ديالي ومرحبا بكم على القناه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كما العاده لايك قبل ما تكملوا لا فيديو، ولا كانت هذه اول مره مرحبا بك، اشتركي معنا وفعلي الجرس باش توصلي بجديد فيديوهاتي. اليوم يوم من الايام، هنا اليوم عندي موعد مع الاختصاصي نيوتريسيونيست كنشوفه مره في الشهر. دونك غاديه متحمسه، راه 12 الغرب تقريبا هاد الوقيته هادي الشتاء، ولكن الجو زوين، كيعجبني هاد الجو بزاف. الدنيا خاويه بطبيعه الحال لان الجو خايب، وتقريبا كان الوقت ديال الغداء قرب، فالناس كلشي اللي كيكونوا في الخدمه ولا هادي كيمشيو يتغداو، الدنيا كتصفر. تمشيت الصراحه هاد النهار هذا سما في دو بيان. فشفت النيوتريسيونيست ديالي وشفنا لي بوين طرافايي. المهم قلت لكم من بعد غادي نهضروا على هذا السوجي هذا. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد لاستيوس وبعض المشتريات، فكما العاده بقاو معايا. هنا غادي نتقاسم معكم واحد التقديه خفيفه سايتي دو فيت في. مشيت على جوج ولا ثلاثه ديال الحوايج، وكما العاده كنخرج ب10. كنظن حنا كاملين هكا. دونك اول حاجه هنايا خديت هاد لا بواط هادي اللي كتمشي في الميكرو اوند، خديتها على حساب لا فورماسيون اللي غادي نبدا نهار الاثنين ان شاء الله. نبقى ندي فيها الماكله ديالي. انا نورمالمون ما كناكلش في الغداء، مي منين شفت النيوتريسيونيست ديالي بدلنا البروغرام، دونك غادي نبقى ندي معايا كوميم شي حاجه. دونك خديت هادي بالنسبه للميكرو اوند صحيه، والكاليتي ديالها زوينه. هادي خديتها ب 3 اورو وكالك من عند لو كلير، راني باقا ما حيدتلاش تيكي وباقا ما غسلتهاش. دونك خديت هادي. انا خديت هاد السلامي، كيعجبني هكا في ساندويتش اولا في البيتزا. هو والسجق الصراحه كيعجبوني بزاف. هذا خديته مع التركي. خديت كذلك الخماره. بزاف منكم كيسولوني على الخميره د المغرب، هاد ايديال كنلقاها عند الاتراك. يعني انا كنجيبها من المغرب، وملي كنلقاها عند الاتراك كناخذها، كدير 85 سنتيم. خديت هنايا الزبيب، ان شاء الله باغيه ندير شي طاجين هكا ديال بالزبيب والبصله، مبقاش عندي. خديت هنايا لي زاموند غريي، خديت جوج، مي الاخرى ديجا كليناها انا وراجلي. صراحه حيدت لي شيبس، حيدت بزاف ديال الحوايج. وبالنسبه للغرينيوطاج اولا السناك ديالي ولا هذا الشيء هذا، يعني كنفضل ناخذ 3 ولا 4 ديال الكركاعات اولا ديال اللوز اولا ديال لي كاكاويط، هكا كيشبعوا وميم طون غنيين ومفيدين للصحه. دونك لقيتوني غادي نعمر هاد لابواط هادي ترونسبارونت، كتجيني ساهله، كل مره كنقد منها شويه. ودائما بالنسبه لا فورماسيون خديت هاد لي نوت بارز هادو. كاينين ديال اللوز وكاينين ديال الكاوكاو. هادو زوينين هكا بوغ اون بوتيت فان، هكا يجيكم بالجوع ولا ما هكا في عشيه اون كولاسيون. احسن ما ناكل شي حاجه ترو سكري اولا ما عرفاش المواد اللي فيها. هذه فيها 4، كل وحده فيها 96 غرام. وهذه راني خديتها من عند ليدن. الا بغيتو تجربوهم، انا اول مره غادي نجربهم. هذه خديتها بالشوكولا بلون باللوز، وكاينه ديال الكاوكاو والشوكولا بالحليب. دونك غادي نجربهم، الا عجبوني غادي نبقى ناخذهم ديما هكا. الا ما بغيتش ناكل فريمون ناخذها هكا في العشيه مع الربعه ولا على حساب لابوز ديالي. هنايا خديت اون بوتيت سالاد مكسيكان. شي نهار ما بغيتش نطيب ولا هذه نقدر ناكلها اميدي اولا في لابريميدي على حساب دابا البروغرام اللي غاديه معاه. هنا خديت دو شوكولا نوار. الشوكولا نوار شي حاجه ضروريه دائما، سورتو انا راجلي تيحماق على الشوكولا، هكا مع قهوه اولا طريف هكا كوم ديسير. يا با ميو، دائما خذوا الشوكولا نوار البنات، سورتو لا كان 100%. هذا جو سي با يلي ا كومبيان. شوكولا نوار اكسترا. المهم هذا راه زوين، لا مارك ديال لو كلير، ولكن المذاق ديالو رائع. هنا خديت الايغان، المشروب ديالي المفضل عند الاتراك، اللبن وهو مالح كيحمقني. معرفتش نتوما البنات، مي انا فوق ما نمشي عند التركي كناخذ وحده ولا جوج، راه وحده ديجا شربتها. خديت هنا الكريم كراميل، حتى هو من عند التركي. هذا كنصحكم به، هاد الماركات اللي كيكون عند الاتراك زوينين ولذاذين، وفي رمضان ما كيخطانيش هذا. هادو لقيتهم عاود جابوهم في ليدل. ملي كيجيبوهم دائما كناخذهم لي بيبيت ديال الشوكولا، وراه كاينه حتى البودره لانكم دائما كتسولوني عليها. ودابا داروا في الغيان شنو كنقولوا ليه، اللوز ايفيلي البنات. دابا ولا بيرمانون عند ليدل، يعني هذه شحال باش ولا. مي انا بيكم ما كنتش كندير لي فيديو ديال لي كورس نقولها لكم دابا. اللي كتقلب على اللوز ايفيلي راهم داروه دابا، دائما كيكون في ليدل باش ما تبقاوش تقلبوا في مغازات اخرين.
دونك هذا خديت هنايا لا كونفيتور غندير بها واحد الحليوه. كان خصني الكونفيتور جاري، لقيت غير هذا ديال سوبيرو ديال لابريكو. هنايا خديت الزيتون بالعظم كحل، كتسولوني عليه ما كيتباعش مقطع حنا عندنا في لي غروند سورباس، سي كيكونوا شي ماركات في لو كلير شي مرات ولكن قليل. مي هذا كنشري هكا كيجيني ساهل ونقطعو خصوصا البيتزا. وخديت هكا الخضر بالعظم حتى هو للحشوات، والحامض مسير ما بقاش عندي. كناخذ هذا ديال الموزايك راه زوين بزاف. صافي هادشي اللي بغيت نتقاسم معكم. غادي ندير هاد اللوز في لابواط ديالو ونرجع معكم من بعد. غادي نتقاسم معكم واحد لاستيوس بالنسبه لتعقيم الخضر، كيفاش نكونوا 100% متاكدين بان يعني الخضره ديالنا اللي كناكلوها نقيه ما فيها لا غبار لا جراثيم لا حتى شي حاجه. فبقاو معايا. كما كنعرفوا اي فاكهه او اي حاجه شريناها من السوق او من المحلات التجاريه كتكون عرضه للغبار، واصلا كتكون مرشوشه بمواد كيميائيه، جراثيم، اثار ديال التراب، اي حاجه من هذا النوع هذا. باش نكونوا متاكدين 100% انهم يعني تحيدوا منهم، ضروري انكم تغسلوهم بهذه الطريقه هذه، وخصوصا تستعملوا الخل الابيض. بالنسبه للخل الابيض خصكم تعرفوا باللي كاينه الخل اللي كنستعملو في لا سالاد اللي معروف كيكون بيض اولا هذاك اللون ديالو شويه قهوي، وكاينه اللي كنستعملوه في الميناج، يعني راه كتكون مكتوبه فيه فينيغ دو نيتواياج، كيتسمى الفينيغ ميناجي. دائما ردوا بالكم ملي تكونوا في المغازه، اصلا هذا اللي تيكون ديال النيتواياج تيكون في البلاصه اللي تيكونوا فيها المواد ديال التنظيف، والثمن ديالو ما غاليش بزاف، وهذا راه افيكاس بالنسبه لجميع المهام اللي كتقوموا بها في الدار، يعني بالنسبه للارض، بالنسبه الليفي، اي حاجه كتنيطويو في الدار، خصوصا مع بيكربونات الصود كيعطي واحد الفعاليه رائعه. الموضوع ديالنا ديال اليوم ماشي هو هذا، الموضوع ديال اليوم هو الفينيغ بلون اللي كيكون خاص بالخضروات، يعني كيكون خاص بالتعقيم. بحال هذا البنات راه كتكون مرسومه فيه، هذا هو الفرق بيناتهم. شتي كيبانوا لكم الخضر، دونك هذا كتستعملوه يعني للمواد للاكل. هذا فينيغ ميناجي دو نيتواياج، يعني هذه اونتر بارونتيز بزاف الناس منكم ما غاديش يكونوا عارفينها. دونك هذا هو اللي كنستعملوه باش كنعقموا الخضروات، وراه متوفر كيكون في جميع المحلات التجاريه. كيفاش غادي نستعملوه؟ هنا عندي مجموعه من الخضروات اللي انا غادي نشويها مثلا في الفران، فكنجبدها وكنغنسيها شويه، كنحيد منها لا شي تراب ولا شي حاجه، وكنحطها في واحد لاباسين، في واحد البانيو بحال هذا اللي يكون فيه الماء دافي ماشي بارد، يكون دافي شويه. غادي نحطهم فيه بهذه الطريقه هذه، اي خضره اللي غادي تستعملوا، وغادي نضيف ليها الخل الخاص بالتعقيم. ما تخافوش منه، يعني غادي نخليه تقريبا من 10 حتى ل 15 دقيقه، ومن بعد غادي نعاود نغسلو في ماء اخر نقي. غنغسلو مزيان، غنغسل ديك الفواكه والخضر مزيان ونسقطرها ونشفها بواحد ورق ديال المطبخ اولا شي شيفون هكا يكون نقي. فهكا كنكون متاكده بان الخضره ديالي او الفواكه ديالي تحيدوا منهم كاع الجراثيم والمبيدات والميكروبات، وكنتمنى انكم تطبقوا هاد لاستيوس هذا. صباح النور عليكم الغزالات، غبرت عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نهار زوين والشميشه، قلت غادي نصور شي شويه. اليوم الصراحه كاينه واحد البروموسيون زوينه في سوبيرو. كنقول لكم دائما تبعوني في انستغرام. للاسف البنات اللي ما عندهمش انستغرام يعني ما غاديش يعرفوا هذا الشيء هذا. اليوم كاينه دي بروموسيون الصراحه توت لا سيمين في سوبيرو، ونهار الخميس دايرين موان 20% دو بلوس في الماكياج، في لي جيل دوش، في لي برودوي. الناس اللي غاديين يمشيو للمغرب اولا هذا سي لو بون مومون. دونك راه بزاف البنات صيفطوا لي التصاور هذا الصباح هذا في الانستغرام، مشاو تقداو. انا يلاه غاديه البنات، شوي انتريسي بدي برودوي دو بوتي، غادي نمشي ندير ان تور وصافي. هادشي اللي كاين. الا قدرت نصور راني غادي نصور لكم ان شاء الله. الصراحه دايرين دي بروموسيون زوينين اليوم، غير موان 20% دو بلوس. مثلا هادو ب 3,69€ لولو، فيه جوج. اليوم داير 2,46€. من البلاصه ديال الماسك بقى غير هذا، كيرجع غير ب 3,30€. هذا الماسك ديال لوريال اللي معروف دايرينو غير ب 5,55€. كاينه فيه 3 ديال الانواع. فات كاينه الماسك وكاينه الكوماج.
راني غير كنسرق باش نصور. كاينه هاد بيوغي، هذا الموديل هذا اول مره نشوفه، انا كنت جربت هذا. كاينه هذا سي ان اكسفوليون، وهذا اكسفوليون انتي بيرفيكسيون. وكاينه هذا، وكاين لي باتش اللي كيمشيو معاه. المهم كاينه بزاف ديال، كاينه الزيت بور لو كور سو بيو، زيت فيجيتال، دايره غير 2 € و47 اليوم. نوتروجينا دايره 1,50 € اليوم. اونتي بور نوار. كاين الزيت ديال الكوكو البنات، هذا بور لو كور داير 2,47 € بيو. وكاينه ديال الكختام غيسان. المهم كاينين غير هادو. كاينه هاد لا مارك هادي اللي زوينه بزاف، هادي نايي ولا ان ا او. كاين بزاف لي برودوي ديالها. هذا لو ميسيلير ديالهم. كاينه حتى النيطويون ديال نوتروجينا. شفت كاينه نيطويون اخر مازال ما لقيتوش، هذا سيترون فير. ما عرفتش واش صورت. هذا الفون دو تان كيرجع ب5,49 € فعاود 10 €. ها الالوان اللي بقاو. وكاينه حتى لا بودغ. هنا كاين لونتي سيرن، وكاينه هاد العكوره هادو انا عندي منهم شي 3 ولا 4. هادو زويونين. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني دائما على هاد الزليفات ترانسبارون اللي كيجيو مع ديك لا سوبيير اللي شريت العام اللي فات، راهم كاينين حتى في سوبيرو دايرين 1,20 €. هما غادي نبانو لكم. كيكونوا في الالوان. لو كلير كاينين في الالوان، وكاينه حتى في هاد اللون ترانسبارون. دونك اللي ما عندهاش لو كلير راه تلقاهم في سوبيرو. ليمول دايرين 5,90 €. كاينه الاشكال. كاينه هذا راه كبير، هي بالحفله. كاينه هذا اللي كيتفتح، وكاينين هادو 5,90 €. كانوا دايرين دي ماسكارا في لي بروموسيون، مي هنايا ديالنا ما حاطينوش. غادي نشوف لاكوي. انا جيت نورمالمون على لي ماسكارا. هادو غير الثمن ديالهم العادي 6,63 €. كاينه مايبولين، كاينه ديال بورجوا. اليوم البنات الحراره انا وراجلي غنحيدو لي فيست الصراحه. بالنسبه للسوبيرو هاد لا برومو كاينه غير اليوم، وراني علمتكم هاد يومين، حيت بزاف د البنات كيتصلوا بيا في البريفي في الماسنجر علاش ما علمتيناش. راني حطيتها لكم هادي 2 جوغ البنات. عليها كنقول لكم دائما شوفوا لي ستوري في الانستغرام ديالي بيلا فيتا 84. المهم انا مشيت بزاف ديال الحويجات ما لقيتهمش، بحال الماسك ديال الشعر خديت غير واحد، كنت باغيه ندير منه ستوك ديال غارنيي. المهم ما حطوش عندنا لي ماسكارا، ما عرفتش واش كاع لي سوبر مارشي. بزاف د الحوايج كانوا في الكاتالوج ما حطوهمش اليوم. دونك فوالا. دونك المهم خديت شي حويجات، خديت دي زاشا القيمه ديالهم 40 €، مي خلصت غير 20 € بالريدكسيون ديال اليوم، لانهم كانوا ديجا اون بروموسيون بلوس لي 20% اللي كانوا دايرين اونيكمون لو جودي. دابا غادي ندير الكولي ديال فينتيد البنات، غادي نحطو هنايا في البوان غولي كما العاده. سي بون سي في. كنحملش الكوليه تيبقاو عندي مستوكين. يلاه البارح ديبوزيت 3 وبعت شي حاجه في الليل، دونك من الاحسن نحطها. غير الناس ما كيكونوش مزروبين، ولكن بالنسبه لي انا جو بريفير انني نصيفطهم دغيا، حيت كاينه واحد لو ديلي وكنخاف انني ننسى شي كولي. هنا البنات دايرين هاد البرومو في ارييل، داير 8,95 € في عاود 12,79 €، يعني موان 30% عند لو كلير. فيها 39 لافاج. مي هنا دايرين واحد تيكي دو ريدكسيون فيه 5 €، ولكن هذا جو بونس البروشان اشا. غادي نشوف مع لا كاسيير واش كتحيدها دابا ولا ضروري حتى نرجع مره اخرى الا خديت شي برودوي اخر ديال ارييل. وسينو راه كتبقى موان شير، لحقاش 39 لافاج مي سي دو بودرا. هنا دايرين لي بوال البنات، الاثمنه زوينه، يعني بروميي بري. لي كاسرول 7,90 €، 3 €. كاينه لي كوتو هادو ب 6 €، كاينين هاد لي بوال هادو ب 10 €. المهم خصكم ضروري تمشيو تضربوا دويره. هاد الطيفال انجينيو 35.
هذه اللي لتحت 34. هاد الكويميله هذه 20 اورو. هاد لابوال 24 سنتيمتر 8 اورو 90. دي بلونش ا سيرفير 12 اورو، هذيك الصغيره 8 اورو. وكاينين هادو ديال لي غراتان كما نتوما كتشوفوا. هاد الكويميلات هادي 5 اورو ديال الميكرو اوند. صح سبيسيال ميكرو اوند هادي وهادي. هو طابان زوينه دايرينها ب 12 اورو، 12 اورو 90. وكاينه حتى في الاحمر. هنا هاد لا موندولين دايرينها ب 5 اورو و 90. اليوم النهار ديال لي مول كاين حلوينات 5 اورو 50، 3 اورو 50. هاد الموديل هادو اللي كيتسدوا وهادو اللي عاديين. وكاين هاد الموديل صغيور. هاد لي سيت دو طابل 2 اورو 70. هاو غير هاد جوج. لي طابي هاد رطبين، هادو لي طابي فوس فوغور دايرين 12 اورو. كاين في هاد اللون وكاينه في هاد اللون. هاد لي كوسان دايرين 4 اورو. هانتوما البنات بالنسبه للفينيغر دايرينو في البلاصه اللي كيكون فيها الزيت والخل. هذا خاص يعني بالاكل. عندهم هاد الماركه هادي في لوكلير ميل فلور، وعندهم هاد صاص اصلا مرسومين فيهم هكا لي ليغوم. شوف شنو لقيت البنات. الطابي داك الستيل اللي كيعجبني هكا دايره 19 اورو 99. فيه 133 في 170. كاينين حتى الصغار نفس الموديل نفس الالوان ب 7 اورو و 99.